السكينة كانت نازلة على قلب بنت الصغيرة. مشهد رهيب قادر يحول الأم من كائن وديع لوحش أسطوري قادر إنه يبلع الأخضر واليابس. وده اللي حصل لما شفت السكينة نازلة على بنتي بالبطيء. وقتها بس قررت إن يا بنتي ده عريس زي الفل، قالتها أمي وابتسامة مشرقة بتزين وشها، وبتحاول بكل الطرق إنها تزين العريس ده في عينيا. وليه ما تعملش كده وهو واحد جاي وعنده شقته جاهزة من كل حاجة، وعنده عربية كويسة وشغال شغل كويس قادر إنه يفتح منه بيت. وقتها كانت قدامي صورة شهاب اللي حبينا بعض من غير ما نتكلم أكتر من 3 كلمات. أول ما عينيه لمعت ناحيتي كلمني عشان يقدر يتواصل مع أهلي، بما إن أبويا ميت فهو راح لوالدتي واتكلم معاها إنه عاوزني بس ظروفه صعبة شويتين، وقال لها إنه ما ينفعش يكلمني من غير علمها أو ياخد طريق غير طريق البيت، لأن ده الدين ودي الأصول. وكمان اللي شجعه على ده إنه قريبنا. احترمته جدا وكبر في عيني أكتر وأكتر، بس والدتي اديته مهلة سنة يحلوا مشاكله، واللي أجبرها إنه يجهز أخته وما عندوش شقة وبعدها يجي يتقدم، وإن هستناه لحد ما يجهز. ومشى شهاب والنهاردة بس جه وائل يتقدم. وأمي كانت طايرة بيه من الفرح، واشتغل الزن على الودان اللي أقوى من السحر نفسه. شاب جاهز من كله وهيعيشك في مستوى كويس. ولما جبت سيرة شهاب لقيته المقارنة اشتغلت، وطبعا كلها بتصب ناحية وائل. حتى لما قلت لها ان شهاب محترم ومتدين جدا قالت لي ان الاحترام مش هيأكلك، بعدين ما هو وائل اهو محترم برضه. وعشان ما بقاش كدابة، انا كمان كان في جزء جوايا مايل ناحية وائل. وائل يعني الرحمة من زحمة المواصلات، يعني الفلوس والشقة التمليك. اما شهاب يعني الايجار والبهدلة والفقر، وانا عارفة ان الفقر قادر يقهر 1000 راجل وراجل. ولما جه وائل يزورنا تاني لقيت نفسي بقتنع بيه. يمكن حاولت اتدلع شوية واخلي امه تقنعني بيه، ويمكن عشان اوهم نفسي اني مجبورة عشان لو ضمير انبني ناحية شهاب. واتخطبت انا ووائل، وطبعا لانه جاهز ما كانش في سبب اننا نأخر الجواز 3 شهور بس، وتحدد يوم الفرح. ونسيت ليلتها الدنيا كلها، وركزت على الفستان والتباهي بالفرح في قاعة فخمة في نادي كبير. وكانت ليلة من 1000 ليلة وليلة، رقص وضحك وهزار. يمكن اللي فصلني ان شفت شهاب يومها في القاعة بيبصلي، معرفش جه امتى وازاي، بس وقتها شفت في عينيه نظرة انكسار رهيبة، لدرجة ان لمحت دمعة بتلمع جوه عينيه. واختفى بعدها. وحاولت انسى، ما انا لازم انسى عشان اعرف اعيش. وعدت الليلة وبعدها اسبوع وكمان شهر، وكانت الحياة جميلة وهادية. قاعدة في شقة فخمة ومصروفي معايا وعربية جوزي بتوديني اي مكان عاوز اروح. بس بعد ايام بدأ الشيطان يكشف عن انيابه، والشيطان ده كان وائل. بدأ العذاب لما شفته في ليلة قاعد في الصالة وبيدخن سيجارة. شكل الدخان والسيجارة كان بيقول ان دي سيجارة مش عادية. وقتها خدت اقل صدمة في وائل وقلت له انت بتشرب؟ ابتسم بهدوء شديد وقال لي تحب تشرب معايا؟ كان بيكلمني بكل برود وكأنه بيشرب قهوة. حسيت وقتها بالغيظ وسبته ودخلت اوضتي. مفيش دقايق ولقيته داخل الأوضة وبيقرب مني. زقته بغضب وانا حاسة بالقرف منه. ونزلت الصدمة التانية عليا على هيئة ألم نزل على خدي، وصوته الغليظ بيقول انت هتعملي فيها الطهرة الشريفة؟ امال انا متجوزك ليه؟ وقبل ما استوعب اللي حصل لقيته بيتهجم عليا ولا كأنه واحد معرفوش. حسيت لحظتها بكل قهر الدنيا وان جسمي مستباح ومش قادرة حتى دافع عن نفسي. احساس صعب جدا وبيخليك انسان بلا قيمة ولا كرامة، انسان بلا مشاعر، مجرد بهيمة بيستغل جسمها شخص تاني. ليلتها قعدت ابكي وانا مقهورة. الاحساس الزائف جوايا خلاص راح، وبقيت شايفة كل حاجة على حقيقتها. الحقيقة المجردة اللي بتخلي قلبك يرتجف من الخوف وعقلك يستوعب السواد اللي انت داخل عليه. وطالما ضربني مرة فهيضربني 1000 مرة. ومن يومها خدت حياتي منحنى مخيف. بقى بيشرب في البيت وحتى في أوضة النوم. علاقتنا بقت عبارة عن قرف. كلامه بقى عبارة عن شتايم واستهزاء بيا في الرايحة والجاية. واتكشفت قدامي كل حاجة.
وائل كان دايما بيشرب وأوقات كان بياخد بودرة، ومع الوقت كان مخه بيضيع أكتر وأكتر. وحتى شكوة الأم كان دايما مجرد كلام، وكان الرد العادي: كل البيوت بيحصل فيها كده، طالما مش بخيل معاكي يبقى أي حاجة تانية تتعالج. وكانت بتقدر تدس كلمات تخلينا ترعب من فكرة الطلاق أو حتى التفكير فيها. وكلها أيام وعرفت إن حامل، وغرست أكتر وأكتر في المصيدة. ورغم حملي ما كانش ده بيوقفه، الإهانة مستمرة بالضرب، وزاد أكتر لو اتأخرت عن حاجة هو عايزها. ما كانش متفاهم أي متاعب بتحصل لي بسبب الحمل. وولدت سهى، وبقيت بستخبى فيها من حياتي المخيفة دي، لدرجة إن كنت ببكي في حضنها مش هي اللي بتبكي في حضني. وزاد وائل في الشرب بكل أنواعه، بل بقى بيرجع كل يوم الفجر وهو مغيب عن الواقع. كنت بتحاشاه بقدر الإمكان، بس المصيبة لما كان بيرجع عشان ياخد غرضه مني. كنت بعيش وقتها جحيم على الأرض. وكلها سنة ونص وغرست أكتر وخلفت مصطفى. وزاد وائل في قرفه بدون ما يعمل أي حساب لأنه بقى أب الولد وبنت. اتقبض قلبي في ليلة لما حسيت إن في حدث كبير هيغير كل حاجة في حياتي. وللأسف الحاسة كانت صادقة جدا. يومها لقيته جاي من برا وبيقولي: جهزي كل حاجة في الشقة عشان هنعزل منها. جسمي كله اتنفض من كلامه، وعرفت انه باع الشقة كلها لانه اتنصب عليه في مبلغ كبير وكان هيتحبس. وللأسف انصعت الكلام ورحنا نسكن في شقة إيجار. ومن ضيق لضيق بدأت الحياة تدوس علينا. مفيش فلوس، مفيش رعاية، إهانة، حياة أشبه بالجحيم. كبت لحد ما جه في ليلة وكان عايزني من تاني. وقتها بس انفجرت فيه، صرخت فيه وشتمت وطلعت فيه غضب 3 سنين من القهر والذل. بس هو كان استحالة يسكت، ونزل عليا بعفش البيت كله لحد ما خلى جسمي عبارة عن بحيرة دم وشوية عظم متكسر. رجعت الأم منهار بموت، وأخيرا اتحرك إحساس الأمومة جواها وقالت لي: ما ترجعيش غير لما يجي ونحط شروط. أنا مش هستنى لما يقتلك. وقتها بس خدت نفس، حسيت إن لسه في حد في الدنيا بيخاف عليا. وبعد أسبوع جه، كنت حاسة تجاهه بكل غضب الدنيا، عايزة أهينه، أخد ولو جزء بسيط من حقي. بس ما كنتش متوقعة إن لما هرد عليه بقسوة وأم هتهزقه هيقوم يضربني قدامها ويفضحنا. كان ده أكبر من استيعابي، بس حصل، واتهزقت واتضربت واتشتمت قدام أمي والجيران كلهم. وأخيرا جه قرار الطلاق اللي وافقت عليه أمي، بس هو رفض وحلف يمين إنه مش هيسيبني. وما كانش في حل غير المحاكم. كلمت أمي وقلت لها: وهنجيب منين أتعاب المحامي وإحنا مش معانا حاجة؟ قالت لي بنبرة قهر: ربك هيحلها وهيبعت لنا حد ابن حلال. ونمت ليلتها بوجع في جسمي اللي متدغدغ. تاني يوم لقيت امي بتقولي اننا هنروح للمحامي، وقالت لي مالكيش دعوة بحاجة. رحت معاها وركبنا عربية 5 دقايق لحد ما وصلنا عند عمارة كبيرة. طلعنا الدور التاني ولقيت مكتوب على اليافطة: مكتب المحامي شهاب الدين موسى السيد. واتنفض جسمي كله. بصيت لأمي بخوف وقلت لها: مين ده؟ مين ده؟ هو يا بنتي، هو شهاب، ربنا كرمه وفتح مكتب، وبيقولوا انه محامي شاطر قوي. لطمت على وشي وقلت لها: هي المشكلة شاطر ولا مش شاطر؟ مش شهاب ده اللي كسرناه زمان وموافقناش بيه؟ ايوه يا بنتي، بس محترم وهيقف جنبنا. بصيت لها بصة غضب وقلت لها: يعني دلوقتي الاحترام بقى بيأكل عيش؟ مش كان زمان الاحترام ده مش حاجة حلوة؟ بصيت لي وسكتت خالص عشان اكمل كلام واقول لها: انا مش هدخل، ادخلي لوحدك. امي سابتني وقربت من باب المكتب بس كان مقفول. بصيت له وقالت لي: اهو المكتب مقفول. حمدت ربنا وجيت انزل لقيتها بتخبط على الشقة اللي جنب المكتب. استغربت من اللي بتعمله، وقبل ما اسأل عن السبب لقيت الباب بيتفتح وظهر شاب. وقتها كأن الزمن كله وقف بيا. بصلنا بابتسامة بسيطة ورحب بينا جدا. كنت بتمنى يشتمنا او يطردنا، بس ترحيبه ده كان بيضغط عليا اكتر واكتر. قالت له: احنا واقعين في مشكلة كبيرة يا شهاب يا ابني. بص الوش الوارم من الضرب، وبعدها ركز على عينيا. شفت نظرة شفقة وحزن، مع اني كنت بتمنى اشوف شماتة، كنت عاوزاه ياخد حقه مني.
رد على أمي وقال لها أنا تحت أمرك يا عمتي، وحكيت له أمي على كل حاجة بالتفصيل. فضل يكتب ويسجل، وفي الآخر قال لنا إنه هيرفع دعوى خلع للضرر وهيكسبها بإذن الله. في الوقت ده دخلت علينا بنته وكأنها حتة من الجنة، لابسة لبس واسع ومبتسمة، وكان وشها هو القمر نفسه. ابتسم لها شاب وقال لها دي خالتي مها وبنتها. رحبت بينا البنت قوي عشان يقول لها لو سمحتي ممكن تضيفي ضيوفنا بقى. ابتسمت له ابتسامة ملائكية وقالت له ودي محتاجة كلام؟ معرفش ليه وقتها فرحت ان خد واحدة تستحق، واحدة عارفة قيمته. نظرات عينيهم كانت بتحكي ألف حكاية عن الود والمحبة اللي بينهم، حتى في استئذانه منها انها تضيفنا. ربنا يسعدهم. مسكت دموعي بالعافية وأصريت اننا نمشي. وفعلا كان شاطر جدا لانه قدر يكسب الخلع وقدر يكسب حضانة الأطفال باسمي. وافتكرت ان خلاص اتحررت. بس بعد حكم المحكمة بيوم واحد لقيت باب الشقة بيخبط بعنف، وأول ما فتحت شفت الشيطان في وشي. كانت عينيه حمرا وشكله مخيف وكان شارب. بصيت له بخاف وقلت له انت جاي عايز ايه؟ بقى انا اتبهدل في المحاكم بسببك يا كزرة. وقبل ما استوعب حاجة لقيته دخل البيت ومسك بنته الصغيرة بالعافية وقال لي انا هحرمك منها خالص. ووقتها بدأت في الصراخ ومسكته من رقبته بكل قوتي وقلت له على جثتي. وتحول لوحش عنيف. لقيته طلع المطوة من جيبه وحركها قدام عينيا وقال لو قربتي هقتلك البت. وخرجت أمي من الأوضة وفتحت في الصراخ والاستغاثة بالناس، وفي لحظة شديت بنت منه عشان يمسكها بقوة ويقول لي طب اهو. وشفت بعينيا المرعوبة السكينة بتترفع وتنزل على صدر بنتي، وتحولت لانتحار متمكن من شغله ولفيت بجسمي كله عشان تنزل السكينة في ظهري أنا. شهقت شهقة عنيفة لما حسيت بجسمي بارد داخل جوا جسمي. تنميل غريب مسكني ودوخة غريبة. وقعت بالبنت على الأرض وغطيتها بجسمي. وشهقت مرة تانية لما حسيت بالسكينة بتخترق ظهري تاني. في اللحظة دي الدنيا كلها اسودت. كل اللي سمعته صوت صريخ، وشفت جوزي واقع على الأرض متكتف، وشفت شهاب اللي كان مكتفه، وضلمت الدنيا كلها. أنا اتعالجت مع إني كنت بتمنى إن أموت، واتحقق معايا مرة واتنين في النيابة. وكل ما كنت ببص ورايا بلاقي شهاب واقف معايا، وده كان بيقطع في قلبي أكتر من السكينة اللي قطعت جسمي. لحد ما جه ميعاد المحكمة وطمنا شهاب إنه هيجيب لي حكم بالسجن مش أقل من 7 سنين. وقعدت يومها أسمع شهاب بيكلم القاضي بصوت قوي وكأنه فارس من الفرسان مش مجرد راجل عادي. كل اللي فاكراه واتحفر في ذهني قبل الحكم على وائل بالسجن هي كلمات شهاب. مشكلتنا يا سيادة القاضي في الثقافة. ثقافتنا عن الجواز بقت عبارة عن شقة ومهر وشبكة. محدش بقى بيفكر في الإنسان اللي قدامه، مع إن الحل كله يا ريس جه في حديث رسولنا الكريم إذا جاءكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه. بس الناس بقت ماشية بمبدأ إذا جاءكم من ترضون شقته فزوجوه. بنت الرسول كان مهرها درع قديم عشان كانت هتتجوز راجل اسمه علي بن أبي طالب، وهيصونها اتنازلت عن كل حاجة، شافت قدامها راجل وبس. أما احنا بناتنا فبنعاملهم انهم احسن من بنت الرسول، وللأسف ده خلى 1000 كارثة تحصل في مجتمعنا. ولقيته بصله في عينيا بقوة وقال يا ريس إذا جاءكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه. وابتسمت له والدموع بتنزل على خدي زي الشلال. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. مع كل أحبابكم وصحابكم كان معكم زيزي. استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.